خبيني ببيت الموت، واجرى لما بيجي البرد، مالك غيري كانوني. فطوم فطوم فطومة، خبيني ببيت الموت، واجرى لما بيجي البرد، مالك غيري كانوني. شو حبيتي بنص الصيف هالبرزة، راسه من دك البستان وعارفة. شو حبيت بنص الصيف هالبرزة، راسه من دك البستان وعارفة. افتحي قلبي وخدي منه شي نارة، مهما برمتي ما في مثلي بالحارة. افتحي قلبي وخدي منه شي نارة، مهما برمتي ما في مثلي بالحارة. فطومي كيف حبيتها أهل الحارة سألوني، بعيونكم لا تشوفوها ولا تشوفوها بعيوني. فطوم فطومة، زيرو زيرو زيروني، الله يا صفور الطرب الله. لا اعطي الميكرو لدولي، بدنا نسمع هلا ديو بين دولي يعني والوليد. رجعوا لنا ال positive vibes اللي كنا نحسها ب celebrity duet، يعني عن جد مثل الصوت صوت اصواتنا، عصفور الشاشة، اصواتنا الشجيه، عصفور طرب، عصفور الشاشة، عصفور طرب. ايوه غني لنا، غني لنا تبعي انا وفيرا، بلغي كل مواعيد. يلا. بلغي كل مواعيدي مواعيدي، وقت اللي انتي بتريدي بتريدي، بلغي كل مواعيدي مواعيدي، وقت اللي انتي بتريدي بتريدي. على غيري لولا سلمت قالوا لي انك سلمت، على غيري لولا سلمت قالوا لي انك سلمت. وحياتك بنكر ليكي بنكر، وحياتك بنكر كل مواعيدي مواعيدي، وقت اللي انتي بتريدي بتريدي، بنكر كل مواعيدي مواعيدي، وقت اللي انتي بتريدي بتريدي. على غيري لولا سلمت قالوا لي انك سلمت، على غيري لولا سلمت قالوا لي انك سلمت. وحياتك بنكر ايدي بنكر، وحياتك. I love you. واكيد هلا من اسامة رجعنا هلا يعني ناخذ no. دولي انت قدمتي برامج ومثلتي فيديو كليبات، طلعتي بفيديو كليبات. مزبوط. من ضمنهم كمان كنت بفيديو كليب مع تامر حسني. 100%. هلا تقديم البرامج هو my passion. يعني وقت اكون عم بقدم برنامج بتشوفني انسانه ثانية قد ما بحب التقديم. بالنسبة للكليبات وقت مثلت مع تامر حسني، تامر هو صديق العائلة، فلهيك وقت عرفت القصة وحكاني تامر عن الموضوع كثير حبيت اني مثل هالكليبين يلي هن فيك تقول قصة وحدة الكليبين. مش غلط.